في صباح مشرق، استيقظت القطة لولو بابتسامة مشرقة، وقالت لنفسها: اليوم سأصنع كعكة رائعة وأدعو أصدقائي. ارتدت فستانها الأحمر الجميل وتوجهت إلى السوق بحماس. هناك اشترت البيض من الدجاجة سوسو، والدقيق من العم حسان، ثم جمعت الزبدة والسكر والفواكه اللذيذة. عادت لولو إلى منزلها وبدأت في خلط المكونات، مغنية بسعادة أثناء عملها. وبينما كانت الكعكة تخبز في الفرن، انتشرت رائحة شهية في أرجاء المنزل. شمت القطة الصغيرة مشمش الرائحة وقالت: ما هذه الرائحة الطيبة؟ ابتسمت لولو وأجابت: إنها كعكتي، وستتذوقينها قريباً. أخرجت لولو الكعكة الذهبية من الفرن وزينتها بحبات الكرز الحمراء، ثم دعت أصدقائها: الأرنب فوفو، والكلب بوبي، والعصفور تويتي. اجتمعوا حول المائدة يضحكون ويتشاركون قطع الكعكة اللذيذة. شعرت لولو بالسعادة وهي ترى الفرح في عيون أصدقائها، مدركة أن أجمل الهدايا هي تلك التي نصنعها بأيدينا ونشاركها مع من نحب.